انا بايام صعبة هواية مريت. ألف كلمة أحبك كاتبة عليك، وكتبت اليوم عنك بس هجيتك. فوق الراس شلتك، شفتك إنسان ورميتك، من فلا تسوى لقيتك، ودفتر حسبيتك من كتب بيك، كنت ما أشوف لما صفحيتك. أنا بأيام صعبة هواية مريت، ومثل زخ المطار على حالتي بجيت، كل مرة انطعن واقع واقوم بزود، لا جديت بزعة ولا انذليت. أنا مثل النخل، أنا مثل النخل وبراسك معثوق، والف واحد يلقي التمر خليت. أنا مثل السماء، أنا مثل السماء أرعد رعيد الخوف، أنا من رعيد بيوت هديت. وأنا مثل العنب والعن حامض قال، أنا مثل العنب والعن حامض قال، معناها قمجلي وبيده ما جيت. أنا وكلمة أنا، أنا وكلمة أنا لك مو حلوة من تنقال، بس السكتة مرة وأنا مليت. أنا بأيام صعبة هواية مريت. ألف كلمة أحبك كاتبة عليك، وكتبت اليوم عنك بس هجيتك. فوق الراس شلتك، شفتك إنسان ورميتك، من فلا تسوى لقيتك، ودفتر حسبيتك من كتب بيك، كنت ما أشوف لما صفحيتك. أنا بأيام صعبة هواية مريت، ومثل زخ المطار على حالتي بجيت، كل مرة انطعن واقع واقوم بزود، لا جديت بزعة ولا انذليت. أنا مثل النخل، أنا مثل النخل وبراسك معثوق.